السلام عليكم يا الحباب، ان شاء الله تكونوا ملاح دو بون هومور. نرحب بكم encore une fois في ma chaîne Souma Univers و جو ريميرسي كي راكم تشجعوني وتبارطاجيو لي فيديو تاوعي مع حبابكم اي فو بروش. راح نبداو تو سويت. دونك واش راح نديروا اليوم؟ الوغ اليوم عندنا واحد الخبز، اون فا بريباري واحد الخبز بنين بزاف، خبز ساندويتش. هاد الخبز ساندويتش يوالم بور لي سورتي، بيكنيك، لا بلاج، غوتي بور لي زونفون. هايل. دونك فيه الحليب والزبده، سو كي لوي دون ان غو، ان اكسيلون غو. دونك سون بلو تاردي راح نبداو بلي زانغريديون. دونك نسحق كاس حليب. انا الكاس تاعي فيه 250 مليلتر. الوغ ربع كاس مارغرين، نص كاس ما، حبه بيض، السكر. الوغ السكر درت اون كويير كافي، الملح دونك سي عينك ميزانك. جينيرالمون واحد مغرف تاع قهوه وشويه، دونك ماكسيموم اون كويير سوب. لا لوفور، دونك لا لوفور درت اون كويير سوب. ونسحق لا فارين 4 كيسان. دونك هنايا en fait ce qui est important c'est la technique, parce que كاين واحد لا technique qu'il faut suivre pour réussir هاد لو بان. alors هاد لو بان كيفاش لا تكنيك تاعو سي en fait نحكموا لا فارين، ما نديروش 4 كيسان من الاول، نديرو 2 كيسان ونزيدوا لهم تو سكي ساك، نزيدوا لهم الملح ونزيدوا لهم السكر ونزيدوا لهم لا لوفور، ومن بعد نخلطوهم ونزيدوا لهم هذيك الحبه تاع البيض. من جهه واحده اخرى نحكموا تو سكي ليكيد، معناتها الحليب والزبده والماء، نحطهم كامل كيف كيف. ومن بعد هذاك لو ميلونج نزيدو على لا فارين وهذوك المكونات اللي درناهم معاها. ومن بعد نبداو نزيدو غرادويلمون لا فارين بالنص كاس حتى نوبتيان اون بات ليس. دوك نوري لكم كيفاش لا تكنيك. دونك فوالا لي في، هاكم كيما راكم تشوفوا معايا. انا درت لا فارين وزدت عليها هذاك السكر ولا لوفور والملح والحبه تاع البيض، ومن بعد جي ميلونجي هذوك الحليب والزبده والماء وحدهم، وزدت فرغتهم على لو ميلونج هذاك ساك. ومن بعد نبدا ندير هكذا بالفوي. دونك نسيي كامل ندخلهم كامل في بعضهم بعض. ومن بعد نبدا نزيد لا فارين بالنص كاس. دونك نص كاس، ومن بعد نشوف الا مازال ما تلمتليش نزيد نص كاس واحد اخر. لا بات تاعي لازم تكون الاستيك، لازم تكون سوبل والاستيك. فوالا لي في، اني عاودت وليت لكم. دونك بعد ما فرغت هذوك الكيسان تاعي تاع الفارينه كيما قلت لكم غرادويلمون بالنص كاس باسكو سو بوري كو ما نستعملوش لي 4 فيغ تاع لا فارين. جو vous expliqué la dernière fois باللي لا فارين كل مره كيفاش. دونك انو ريزيرف بوكو دو سوربريز، كاين اللي تشرب وكاين اللي ما تشربش بزاف. دونك انا اليوم استعملت لا فارين سيم. دونك دات لي كوم ما تشربش بزاف كيما لوطخ فارين اللي كنت نستعملها. دونك دات لي كامل الكميه، دات لي 4 فيغ دو فارين. فوالا. دونك شوفوا لا الي الاستيك لا بات و en même temps elle est souple. دونك انا كي نمسها هكذا elle est très souple، طريه و الي الاستيك. فوالا. انا واش ندير انايا؟ غير شويه برك هكذا، نجفي لا بيترير شويه برك ماشي بزاف. دونك ندلكها غير شويه وما نقطعش لا بات. دونك ندلكها شويه ونخليها تخمر ونعاود نولي لكم. فوالا مي زامي، جازو 15 مينوت. on va voir الا كان هاد لي 15 مينوت كفاو باش تخمر فيهم. وي خمرت لا بات. دونك فوالا خليتها 15 مينوت سي سوفيزون باش تخمر. اون بليس هاد البول تاعي صغير ومحينو كبار، هايل نحبو شاطر. نحط فيه لا بات تاعي نغطيها، تري براتيك. نعاود نجي نلقاها خمرت لي تري بيان. دونك انا هاد لي بول فرانشمون جادور، عندي بليزيور ديمونسيون. الوغ واش راح نديرو؟ راح نبداو نفاصونيو لي بان تاعنا. نديرو دي بول يا اخي، ومن بعد هذوك لي بول اون فا لي فاصوني كوم دي بيتي بان، دي بودان. الوغ دي بول، ومن بعد نفتحوهم اوفال، ومن بعد نبقاو نلويو فيهم بور اوبتونير ان بان. دوك نوري لكم كيفاش. فوالا لي في. دونك هامليك لي بول اللي درتهم، شوفوا شحال جاوني الله يبارك. الوغ
برك ندير ان روبير باش نشفاو ناهي الاولى اللي حطيتها ان فيت باش نتبع لوردر باسكو انا كي نحطهم يبداو يتنفخوا يخمروا دونك نسبق في اللي حطيتهم الوالا داكوغ. ومن بعد نفتحهم هكا كيما قلت لكم اوفال ومن بعد نبدا نلوي دو سورت كنخدم خبزه ان بودان. دوك نوريلكم فوالا لي زامي. دونك درتهم جي فاسوني خبزات شوفوا شحال يجوا شابين يجوا هايلين وما قربتهمش بزاف لبعضهم بعض باسكو من بعد يخمروا. دونك درت دو بلاطو باش كفاو لي دو c'est-à-dire باش كملت كامل لا كونتيتي دو بان تاعي. ومن بعد جو لي زي باديجوني بجون دوف مع قطره تاع خل بون ماشي هذاك الخل بارفومي بالثوم ولا سي نوتر دونك خل نوتر. ودرت لهم ساندويتش الجلجلان اوسي تقدروا ديروا دونك كل واحد انا كان عندي غير ساندويتش مخلط مع واسمهم مع لي غران دانيس كوم حنا نحبوا الكو تاعو دونك درناه. سينو بوفي ميتر واش حبيتوكم ميم بذره الكتان لي غران دو لان ثاني ملاح للصحه سا تري بيان واحد يزيدهم في الخبز تاعو. انا خلاصولي مي دابيتود نديرهم في الخبز دونك فوالا نخليهم. الوغ كي خليتهم بون بيان سور بعد ما فاصونيتهم دي بتي بان خليتهم عاودوا خمروا لي غير كملت فاصونيتهم شعلت لو فور تاعي سخنتو ودرك نقسلو ونخليهم يطيبوا بعقلهم. بعد نعاود نولي لكم نشوفوا كيفاش جاونا الريزلتا فينال مانيفيك. هامليك الخبزات تاعنا دونك هاكم تشوفوا فيهم. الوغ انايا ريحتهم هايله. الوغ انايا راني قسمت وحده شوفوا شحال الداخل سي شغل كيما القطن هايله تري بون. شوفوا شحال خفيف وريحه الزبده هايله. الزبده هايله اون بلس الوغ هذيك الزبده نون سولمون الا ميليور لو غو مي تاني تعطينا شغل une sorte de feuilletage لداخل. Alors je vous conseille vivement de l'essayer. هايل دونك يجي بنين اوسي هذا الخبز مع باغ اكزومبل تحبوا ديروا بور لي غورمون مع الفرomage ديروا زعما 3 فرomage كامامبير افيك ان اوتر فرomage وواحد اخر سي ديليس. فوالا لي زامي لا فيديو تاعنا خلاصت. جيسبر كو عجبتكم. استناوني لا بروشين فوا ان شاء الله في نوفيل فيديو. سلام عليكم.